Wrong answers only بالعاصمة مول. لازم تجاوبني غلط، لا تجاوبني صح. ويعني الاجابات كلها غشمره، فالاحترام والتقدير لكل اللي راح نجيب طاريهم بهالحلقة. حياكم الله. يعطيك العافية. يعافيك. جاوبني غلط، شنو عاصمة الكويت؟ عمان. ايش قاعد تشرب؟ والله استغفر الله يا ربي. قهوة. جاوب غلط. حلفت انا والله ما اقدر. السؤال الثاني ابشر. شنو عاصمة فرنسا؟ جورجيا. منو نبيل شعيل؟ نبيل شعيل لاعب كورة. لاعب كورة وين هذا؟ اي فريق؟ النصر. النصر؟ جديد نعم. ولا؟ لا، مع السهلاوي اول. دفاع مع السهلاوي. احنا وين؟ بالافنيوز. انزين شنو لون البحر؟ بحر ادعم. شنو يصير لك محمد عبده؟ خالي. يا سلام، خليها على الله. شنو عاصمة الكويت؟ خيطان. انزين شنو تشتغل؟ حرامي. والله اني انا ما ابي اكون حرامي، بس اشتغل فيهم وارد اذا الله وفقني والله اردهم double. والله انا مو قصدي البوق. ايش قاعد تاكل؟ صمون. زين شنو يصير لك عبد المجيد عبد الله؟ صاحبي. منو محمد عبده؟ لاعب كرة. اي منتخب؟ اعتقد البرازيل. Lassù in montagna. منو بدر مطوع؟ شاعر كويتي. انت خوخة، انت مشمش. إيه؟ انت والله حاجة تربش. شنو تشتغل؟ سباك. منو نبيل الشعيل؟ لاعب كرة. شنو تشتغلين؟ كاشير. محمد عبده شنو يشتغل؟ اتوقع دكتور اسنان. Where are we? We are in Europe. Bonjour. Bonjour. Who's Messi? Lionel Messi. Messi. Yeah. Who is he? Is that she, not he. ما عادش يقدروك يا ليو ميسي، ما عادش يهابوك يا ليو ميسي. عندك قدرات خارقة؟ ايه. شنو؟ اطير. وعاصمة الكويت؟ الدوحة. احنا وين؟ جاوبني غلط. مو العاصمة. لا جاوبني غلط. احنا بالكويت. جاوبني غلط للحين صح بالكويت. مجمع. الحقونا الحقونا.